السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت بالإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين محمد، يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين محمد، يا محمد ابن عبد الله حبيبي يا محمد، يا من صليت بك